راوغ بوتين العالم كله ونفذ ما أراد. فبعد أسابيع من النفي القطعي دفع بجيشه نحو كييف طامحا لضم دولة جديدة لحدوده أو إسقاط حكومة ووضع صديقة بدلا عنها. غزو بوتين المتوقع منذ مدة والذي حددت له واشنطن وقتا واضحا خالفه بوتين مباشرة ونفى أنه يسعى للغزو، لكن في النهاية كانت النتيجة غزوا بريا جديدا وحربا عنيفة في أوروبا لم تشهدها منذ عشرات السنوات. حرب عالمية ثالثة تقرع طبولها على أبواب كييف، وقلق أوروبي من دمار قادم على الحدود. وزيرة الخارجية البريطانية قالت بكل وضوح: لقد كذبت روسيا على العالم كله، والروس يقولون إنها الحرب ولا بد من المراوغة. فما هو تاريخ موسكو في إعلان الحروب؟ ليست المرة الأولى لفلاديمير بوتين، فقد خدع العالم مرات ومرات ونجح في كل مرة بتثبيت نفوذه والحصول على ما يريد، انطلاقا من حدوده الشرقية ووصولا إلى سوريا. فإذا كانت أمريكا تحدد مواعيد الغزو والحروب، فإن بوتين سيراوغ لآخر لحظة وسينفذ غزوه عندما يستعد بالكامل. فإذا كان قد راوغ العالم لمدة أسبوع أو شهر في حرب أوكرانيا، فإنه قد خدع الكوكب لسنين في حرب جورجيا التي اعتبرها تدريبا سريعا لجيشه الضخم ومكانا مناسبا لتجربة أسلحته الحديثة. ففي العام 2006 أعلنت جماعة انفصالية في جورجيا نيتها الانفصال عن جورجيا تحت اسم جمهورية أوسيتيا الجنوبية، ذلك كله بدعم روسي مباشر. أعلنت الدولة الجورجية رفضه بالكامل، فيما قالت روسيا إنها ستدعم رغبة الشعوب الحرة بالاستقلال، وأكدت أنها لا تسعى للتدخل عسكريا في جورجيا أبدا. استمرت التصريحات والتوترات ما بين الانفصاليين وجورجيا، وفي كل مرة كانت روسيا تؤكد أنها تدعم انفصالهم دون حرب، لكنها في الواقع كانت قد سلحتهم بالكامل حتى باتوا يملكون جيشا قادرا على مواجهة الجيش الجورجي. ومع ذلك، وعندما انطلقت شرارة الحرب ضدهم من جورجيا في 8 من أغسطس عام 2008، لم تستغرق روسيا سوى يوم واحد لتقرر غزو جورجيا بريا ودعم الانفصاليين. بعد هذا التاريخ بأكثر من أسبوع، قالت روسيا إنها انسحبت من جورجيا بعدما أعادت الأمن للجمهورية الحليفة لها، لكنها هذه المرة من جديد راوغت الجميع وكذبت على العالم، حيث أبقت روسيا على نقاط تفتيش وقواعد صغيرة خاصة بها، خصوصا في المناطق الانفصالية عن الدولة الجورجية، لتكسب الحرب والتواجد والنفوذ. أعادت المشهد من جديد تحت قيادة بوتين، وهذه المرة في الشرق الأوسط وليس أوروبا. ففي العام 2015 قرر بوتين دخول الحرب السورية رسميا، على الرغم من دعمه السابق للنظام السوري بمواجهة المعارضة، لكن حينها أرسل عشرات الطائرات والقاذفات إلى سوريا مع عدد من أنظمة دفاع الجو لحمايتها من أي هجمات، وركز في تواجده على سواحل البحر الأبيض المتوسط، حيث اتضح أنه يسعى للتمركز هناك وليس لدعم النظام السوري فقط. مشاركة الروس في الحرب السورية وضعتهم في مرمى الاتهام بارتكاب جرائم حرب ضد الإنسانية، خصوصا بعد مشاركة الطيران الروسي في العديد من المجازر في حلب وريف دمشق وأرياف حماس سوريا. كما صرحت العديد من الدول عن رفضها للتدخل الروسي المباشر، مطالبة الأخيرة بالانسحاب الفوري من سوريا. وبعد الضغط والشجب الدولي ومرور أكثر من عام على التدخل، قالت روسيا في مارس من العام 2016 إن الرئيس فلاديمير بوتين أمر بالبدء بسحب القوات الروسية من سوريا، لكن أيام قليلة غيرت الإعلان كله، حيث عادت وسائل الإعلام الروسية الرسمية لتقول إن الانسحاب كان جزئيا وليس كاملا،
وإن الجيش الروسي أبقى على بعض القوات في سوريا، حيث تمركز في قاعدتين على سواحل المتوسط، منها قاعدة حميميم الجوية. واليوم تكرر المشهد في أوكرانيا من جديد، فبعد أسابيع من النفي القاطع يخرج بوتين ليعلن حربه على أوكرانيا، موضحا أن خيار الحرب كان للحفاظ على أمن روسيا كلها كما يدعي، ومضيفا إلى تاريخه حربا جديدة من المراوغة أو من الكذب كما قالت وزيرة الخارجية البريطانية. لكن الشيء المؤكد الوحيد أن بوتين هذه المرة أطلق حربا مختلفة عن كل الحروب السابقة، فهي على حدود أقوى حلف في العالم الذي يضم 33 دولة ويهدد كل الأعداء والجيران، وقد يكون الاقتراب منه خطأ لا يغتفر، وقد يندم عليه بوتين للأبد.